العالم اللي نعيش فيه مشاكل كثير أكبر مننا. مشاكل زي الحروب والفقر والأوبئة وكثير من المشاكل الاجتماعية اللي لو فكرنا فيها وحاولنا إنه نحلها لحالنا ما حنقدر نحلها. لكن أنا حأعطيك فكرة، إذا شفت الفيديو لين آخره بإذن الله، إذا ما قدرت أنا وإنت نحل المشكلة أو نحل المشاكل بهذه الفكرة، أقل شيء ما حنخلي المشكلة أسوأ، وزي ما يقولوا ما حنزيد الطين بلة. خلينا نبدأ بهذا المثال عشان توضح الصورة ويوضح الشيء اللي بتكلم عنه. أحمد ومحمد أخوان قرروا يتزوجوا. أحمد ومحمد كانوا يشتغلوا من الساعة 8 الصباح للساعة 4 العصر، ويرجعوا يتغدوا ويناموا لين المغرب. بعد المغرب أحمد كان يخرج مع أصحابه إلين الساعة 11 الليل، ولما يقعد مع أصحابه يتكلم عن مشاكل في الحياة زي الحروب والأوبئة والفقر، ويتونس مع أصحابه ويتكلم عن أشياء كثير. أما محمد كان بعد المغرب يخرج ويشتغل لين الساعة 11. بعد سنة محمد قدر أنه يجمع مبلغ الزواج ويتزوج. أما أحمد كان عاده لسه ما جمع ولا ريال واحد. محمد ركز على الشيء اللي يقدر يسويه واللي هو دائرة تأثيره. أما أحمد ركز على دائرة اهتمامه وركز على المشاكل اللي قاعد تصير في الحياة، وما قدر يسوي أي شيء لهذه المشاكل، وما قدر يسوي أي شيء لمشكلته هو اللي هي أنه مو قادر يتزوج. أنا وإنت نعيش وسط دائرتين. دائرة كبيرة اسمها دائرة الاهتمام، يدخل تحت هذه الدائرة أشياء كثير، أشياء نقدر نسويها وأشياء ما نقدر نسويها. الأشياء اللي ما نقدر نسويها زي الحروب والفقر والمشاكل الاجتماعية، أشياء خارجة عن إرادتنا. وداخل دائرة الاهتمام دائرة اسمها دائرة التأثير، وداخل دائرة التأثير أشياء نقدر نسويها زي عملنا ودراستنا وأي شيء إحنا قادرين إنه نسويه. إذا ركز الواحد فينا على دائرة تأثيره كبرت الدائرة وصغرت مقارنة فيها دائرة الاهتمام. أما إذا ركز على دائرة الاهتمام كبرت دائرة الاهتمام وصغرت دائرة التأثير. كثير مننا يركز على دائرة الاهتمام أكثر مما يركز على دائرة التأثير، فتشوف الواحد فينا يتابع أخبار كثير ويناقش مواضيع اجتماعية أكثر مما يحل مشاكله في الحياة، أكثر مما يحل مشكلته الاقتصادية أو مشكلته في العمل أو يحل واجباته الدراسية. يمكن أنت عادك تشوف أنه صعب تصرف شخص واحد يأثر على هذه المشاكل الكبيرة. تصرف شخص واحد جدا صغير مقارنة بهذه المشاكل الكبيرة زي البطالة، زي الفقر، زي مشاكل الحروب، جدا كبير على أن تنحل بتصرف شخص واحد. لكن لو كان هذا التصرف مو من شخص واحد، من جميع الناس، لكان هذا الشيء قادر على أنه يحل المشكلة. أو كبر تصرف الشخص الواحد وأصبح الشخص الواحد هذا في إدمان تام لدائرة تأثيره، إلى أن كبرت هذه الدائرة وقدر يأثر على هذه المشاكل. مثال مشكلة البطالة، لو كان شخص ما عنده عمل هو يعتبر داخل في هذه المشكلة اللي هي مشكلة البطالة، لكن بدل ما أنه يركز على هذه المشكلة ويلوم المسؤولين، ركز على الشيء اللي هو يقدر يسويه. مثلا أتعلم مهارة جديدة، مثلا نقول مهارة الإنتاج. تعلم هذه المهارة وقدر يسوي أفلام هادفة مثلا، وقدر يربح منها فلوس. بعد فترة طورت مهارته وقدر أنه يسوي شركة إنتاج، ووظف عنده أشخاص ما كان عندهم عمل. بهذا التصرف هذا الشخص لحاله قدر أنه يقلل من مشكلة اجتماعية بتصرفه الشخصي فقط. ما بالك لو كان هذا التصرف ما هو تصرف فردي، ولكن الكل كان يركز على دائرة تأثيره ويركز على دائرة اهتمامه، ولكن بشكل قليل. أنا ما أقول لك لا تتابع أخبار ولا تطلع على الأشياء اللي قاعدة تصير حولك، لكن لا تركز عليها وتهمل حياتك والشيء اللي أنت قادر تسويه في حياتك. أسأل نفسك، هل أنت قاعد تركز أغلب وقتك وطاقتك وجهدك على دائرة تأثيرك والشيء اللي تقدر تسويه، على دراستك وشغلك، على أي شيء أنت قادر تسويه، أو أنك قاعد تركز وقتك على الأشياء اللي أنت ما تقدر تسويها اللي داخلة
في دائرة اهتمامك. إذا عجبك المقطع لا تنسى تسوي لايك وتشترك في القناة وتكتب في التعليقات شيء جميل زائد قلب ووردة حمراء، وشارك المقطع في جميع وسائل التواصل لأن الدال على الخير كفاعله. وإذا ما تبي تسوي هذه الأشياء كلها أنا بتفاهم معك، بجيب لك مين اللي يخليك تسوي هذه الأشياء كلها. سمعتوا؟ سووا لايك وسبسكرايب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.